عسلامة عسلامة. اليوم باش نطيبوا كسكسي بالسمك، والا نقولوا زاده كسكسي بالحوت، والا مرقه صفاقسيه. شنو نستحقوا للكسكسي متاعنا هذايا؟ نستحقوا السمك، سمك جيد. انا خذيت الصبارس كما تشوفوا. نستحقوا زاده بصله، قرينات فلفل، خذيت 4 قرينات فلفل حارين. انتم كان عندكم البقلوطي خذوا البقلوطي. نستحق زاده 3 كعبات طماطم، كعب طماطم كعب، مغرفتين متاع ماكله طماطم حكه، طماطم معجونه، طوماط كونسونطري معناها. نستحق زاده فنجان كبير زيت. كيلا هذيك متاعكم تعملوا كيلو ونص للكسكسي. نستحق زاده كسكسي باش ناخذ شطر الكيلو، باش ناخذ رطل. نستحق زاده لفاحات، سنون الثوم، 5 سنون ولا 6 سنون ثوم، مغرفه ونص صغار كمون، هذوك الثوم والكمون هذاك العمد عليهم متاع التقليه. نستحق زاده مغرفتين بابريكا، فلفل احمر ولا فلفل زينه كما تحبوا حار ولا تحبوا حلو، مغرفتين متاع ماكله. مغرفه صغيره ناقصه فلفل اكحل، مغرفه صغيره ناقصه كيف ملح، شطر مغرفه كركب. نبداو توا. السمك متاعنا نظفته، انا نظفت له كرشو، مازالوا الخرشوم والزعانف. نكملوا نحيولو الخرشوم والزعانف كما تشوفوا، كيما هكا. ننظفوا الكل، نكمل نظف الكل ونرجع لكم. بعد ما كملت نظفت الحوت ولا السمك كما تشوفوا، حطيت الجويدين للمرقه هذوما جوست باش نفوحهم بشويه ملح هكا. هاو هذوما الجويدين، نفوحهم بشويه ملح كما تشوفوا. ونخليهم يرتاحوا. وتوا ناخذوا هذوما الخشان شويه، كعبات الصبارس الخشان شويه هذوما باش نفوحهم بشويه ملح، شويه كركم، كمون، شويه ثوم، شويه زيت، خاطر هذوما باش يتشوى، وعصره قارص. فما اللي يحب يحط الفلفل اكحل، انا ما نحبش الفلفل اكحل في الحوت المشوي. دونك هذوما كيف خلطوهم بالبداية يتشربوا في فاحهم. خليهم حتى لين يتشربوا فاحهم، في الاخر باش نشويوهم كيما تشوفوا. خليهم في بقعة باردة السمك متاعنا، ونرجعوا نمشيو للكسكسي باش نبلوه. باش ناخذ طل كسكسي انا، بسم الله. بركو خاطر فيه كيلو. هذا هو الكسكسي متاعي، باش نحط فيه شطر مغرفة صغيرة ملح، شوية زيت،
رشته بالكدا كالعادة كيما تبلوا اي كسكسي. بعد تحطوا له كاس ماء دافي كاس هذايا متاع 200 مليلتر. خليوها شويه ومن بعد نرجعوا له. توا نمشيو للمرقه نتاعنا للتقليه. توا ناخذوا المهراس نحطوا فصوص الثوم هذوكم نتاع قبيله اللي قلناهم من الاول، 5 فصوص ثوم ولا 6 كما تحبوا. عندنا مغرفه ونص كمون، مغرفه صغيره كما تشوفوا. وباش نهرسوهم المرقه نتاعنا راهي العمده نتاعها الثوم والكمون، تهرسوا مع بعضهم كيما هكا كيما تشوفوها ولات عجينه. وتوا عندنا كعبات الطماطم الكعب هذوما باش نقصهم تريفات صغار، نقشرهم شويه مش برشا ونقصهم تريفات صغار. قصيتها كيف هكا الطماطم الكعب. باش نرجع توا للكسكسي باش نحطو يتفور. رجعت للكسكسي نتاعي شرب هكا. علاش احنا نطيبو او ميم طون اون باراليل نحطو فيس على الكسكسي ومن بعد نحطو مرقتنا، خاطر الكسكسي بالسمك ولا المريقه راهو فيس يطيب كما تلاحظوا، لا فيه خضره لا فيه حمص، والحوت ما عندوش يروح فيس يطيب. دونك نركبوا الكسكسي نتاعنا يتفور ونمشيو لمريقتنا. تيت الكسكسي يتفور. كسكسي السوق راهو 30 دقيقة ويكون تفور تفويرة بركة، مش كي كسكسي العولة. دونك نرجع توا للمرقة نتاعي. حطيت طنجرتي على الغاز باش نحط الزيت. يسخن شوية. وتوا عندي كعبة البصل نتاعي باش نقصها كيما هكا جرارات. كيما هكاكا. خليو البصل يذبل. نمشي باش نملح قرينات الفلفل باش نملحهم ونفوحهم، نشقهم نحط لهم شويه ملح وشويه كمون كيما هكا. نشقوا قرن الفلفل، نحط له شويه ملح وشويه كمون هكاكا. كملوهم الكل. كما تشوفوا البصل بدا يذبل. توا باش نزيدوا الفلفل الاحمر نتاعنا ولا الفلفل زينه ولا البابريكا كما تحبوا. عندي مغرفتين نتاع ماكله. توا باش نخلط عليهم قرينات الفلفل نتاعي. خليهم يتقليو شويه. توا نحط طماطم الكعب نتاعي. طماطم الكعب فيها الماء. كان مش باش نطيب طماطم الكعب يلزم نطفيها شويه تقليه بشويه ماء. انا عندي طماطم الكعب دونك مستحقش توا الماء. خليه يتقلى بالقدا الفلفل. كما قلت لكم عندنا مغرفتين طماطم حكه باش نزيدوها. وتوا عندنا الثوم نتاعنا اللي هرسناه
قبيله الثوم والكمون باش نزيدوه للتقليه. توا وين زدنا الثوم والكمون ريحة التقلية خرجت، ريحة بنينة على الاخر. عندي توا المغرفة الصغيرة متاع الملح، اقل من مغرفة صغيرة خاطر الحوت متاعي راهو مالح، ملحته. اشتروا مغرفة الكركم، اما اللي ما يحبش يحط الكركم هو اختياري الكركم. خليوه يتقلى في عقله، نقصوا شوية في النار. كي نشوفوه نشح بالقدار نجمو نسقيو بشوية ماء سخون. توا نجمو نزيدوها شوية ماء سخون، مش برشا. خليوه هكاك على نار هادية دريجين حتى يطيب الفلفل، باش من بعد نقيمو الفلفل ونقيمو معاه شوية صوص. كما تشوفوا طاب الفلفل، باش نطلعوا الفلفل توا. بسم الله بسم الله. طلعنا الفلفل باش نطلعوا معاه شويه صوص. هذيك نجموا نحطوها فوق الكسكسي من بعد، والا نغطسوا فيها كيما تحبوا. كيما تشوفوا طلعنا الفلفل ومعاه شويه صوص، وتوا باش نمرقوا توا. كيما تشوفوا نستناوها حتى تغلي بالقدا ربيع ساعة هكاكا، وحتى تنور المرقة متاعنا. تنوريكم كيفاش باش تنور. نغطيها توا ونخليها تغلي. ديجا كيما تشوفوا فيها نورت المرقة، باش نحط كعبات الحوت متاعي. بسم الله. خليهم يطيبوا هكاكا ربيع ساعة ونتفقدهم. وتوا باش نمشي نشوي كعبات الحوت متاعي الاخرين، نشويهم. انا ما عملتش كانون، نورمالمون على الكانون خير تجي المشوى، دونك باش نشويهم على القلايه. تشوفوا بديت نشوي على القلايه، هما كيف فوحناهم بالزيت نتاعهم تقريبا نكمل الشويان. ما تنساوش كي تبداو تشويو على القلايه في ساعه اقلبوا منا ومنا باش القشره نتاعها هذيك ما تلصقش في القاع نتاع القلايه. مرقتنا بريسك طابت. عنا الشطر المغرفه ولا مغرفه ناقصه نتاع الفلفل اكحل اللي ما فوحناهاش من الاول، هذيك تجي في الاخر في المرقه. دونك باش نحطها توا قبل ما نقيم، قبل ما نطلع كعبات السمك، كعبات الحوت. كما تشوفوا طابوا توا باش نطلعهم. نطلع كعباتنا متاع الحوت، نطلعهم بالسياسة.
هذه هي كعبات الصفارس متاعنا متاع المرقة. وتوا باش نسقي الكسكسي. نحطوا الكسكسي متاعنا. زيدوه رشة فلفل اكحل، مش برشا، ديجا حطينا توا الفلفل اكحل احنا. وتوا نهزو بشوية بشوية هاك الزيت الفوقاني. هذاك الزيت نهزوه بشوية بشوية ونحطوه. المرقة هذيك زادا نجمو نرشو فيها محمص، ولا نرشو فيها حاجة مقرونة زويدة، وإلا نجمو نعملوها بالخبز الشعير. هي بيدها المرقة. توا نكملو نسقيو الكل. بسم الله. صفيوها على خاطر نخافو تهبط شوكة ولا حاجة. خليوه يتشرب شوية. استناوه يتشرب شوية. شوفوا تشرب كسكسينا. باش توا باش نحطه في التبسي ونسربيه. هذا هو الكسكسي بالمرقة. هذايا هو، لا يجي فيه حمص، لا يجي فيه خضرة، لا قراع، لا حتى شيء، لا بطاطا، ما يجيش فيه زادة تابل وكروية. دونك هذا هو الكسكسي نتاعنا. الحوت كما تشوفوا هذايا المشوي، شويته انا في القلاية على الغاز. هذايا اللي طاب مع المرقة. هذوما قرينات الفلفل والصوص اللي قمناهم من الاول، اللي هزيناهم من الاول. هذا بركة يجي على الكسكسي. الباقي راهو يقعد في الصحان نتاعو هكاكا، ما يتزينش بالسمك راهو. دونك نحطو شوية هكا. ريحة بنينة بنينة، هو جاي بنين بنين يهبل. خلي شوية مرق، خلي يحب يزيد من بعد. دونك هذا هو كسكسينا. هذه هي المرقة متاعنا. ان شاء الله تطيبوه ويعجبكم، وان شاء الله في أكلة قادمة، وبسلامة.